السلام عليكم، معكم Cuisine سوريا. اليوم راح ندير معكم طبق الشخشوخه اللي تصلح لكل مناسبة، خاصة راهي قربت مناسبة عيد المولد النبوي الشريف. اللي تحب ديرو بالدجاج، اللي تحب ديرو باللحم. طريقه الطياب تاع الشخشوخه راهو كاين الفيديو، حطيت الفيديو في القناة اللي تحب ترجع له. وراح نديرو المرقه ونروحو مباشرة للمقادير. نبداو هنايا البنات بالمرقه. هنايا كل وحده دير واش تحب، اللحم الدجاج كيما تحبوا، بغيتو تخلطوهم في زوج كيما تحبوا، كل واحد يدير المكتوب تاعو. نجيو هنايا les épices يا البنات. قبل les épices بغيت نقول لكم على الخضرة. انا الخضرة مانيش راح نرحيها يا البنات، حنقصها برك، وكي طيب توجد المرقه نصفيها. نجيو هنايا نديرو نص مغرف تاع كزبر، عندنا راس الحانوت نص مغرف، انا هذا المغرف تهز ليا نص مغرف كبيرة. عندنا هنايا الكركم والطوماطيش تاع ال boîte، ها الطوماطيش تاع ال boîte ندير كمية مغرف كبيرة. نزيدو الملح، هاي، ونزيدو الزيت. انا اللحم تاعي ما فيهش الزيت، الشحمه راح نكثر شوية الزيت. هادو هما les épices اللي فيها. نجي هنايا درك عند الخضرة يا البنات. هنايا الخضرة نقصها، قلت لكم كي طيب كلشي نصفيه، ها نقصها هكاك عشوائيا، مانيش احنا هكا مرسوات كبار. نحي هاد الطرف هاك عادي. انا المرقه تاع الشخشوخه ديما نصفيها، ما نخليهاش هكا. بصله ثانية راح نقصها هكا، تكون برك مرصوات كبار هكا. هنا نضيف الثوم، ها هي كي اللوحة هكاك، نخليها نديرها شوية تتقلى، من بعد باش نزيد نضيف الخضرة. نديها تتقلى شوية ونرجع لكم. البنات شوفوا لهنا بعد ما تقلات، ها هي كي البصله تاعنا والطوماطيش الثوم كلشي تقلى. هنايا شوفوا يا البنات، انا هنايا الخضرة هذه ما نزيدهاش، هذه الخضرة والحميصه وهذا الحار نخليهم بعد ما نصفيها ونلوحهم يطيبوا. نحي اللحم تاعي اذا طاب ونلوح الخضرة. دركا انا راح نمرقو بالماء سخون. هاي نمرقو بالماء سخون، نخليو اللحم تاعنا يطيب. هاي هكا نقفل عليها ونخليها تطيب. كي تغلي نقفل عليها بعد ما نصفيها باش نلوح الخضرة والحميصه. البنات هنايا بعد ما طابت المرقه تاعنا، طاب اللحم، نحيوه على جهة ونصفيو المرقه تاعنا باش نلوحو الخضرة والحميصه تكمل طيب. هكا نصفيوها في الكسكاس. هكا نصفيوها مليح. هنا نلوحو الخضرة، اللحم تاعنا طاب، نلوحو الخضرة. كل وحده الخضرة دير واش تحب، زروديه، courgette، لفت كيما تحبوا، والحميصه، وردها طيب تكمل طيب. البنات هذه الشخشوخه تاعنا هاكم كيما راكم تشوفوا فيها، ها هي. الخضرة البنات اللي نحيناها من المرقه قليناها كامل في شوية زبدة ولا زيت، وقلينا هذاك اللحم تاعنا ثاني حمرناه كيما راكم تشوفوا، ونحطوه فوق الشخشوخه ونزينوا الطبق تاعنا كل وحده كيما تحب تزين. هاي انا درت ال courgette ودرت زدت اللفت. هاي اللفت يا البنات كاين الناس بزاف ما يبغاوش، بصح كي تقليوه يجي فيه بنه ما شاء الله. اللي عمره ما كلا اللفت كي تقليه تاكليه فيه بنه ما شاء الله. نحطوا اللحم ولا الدجاج واش درتو، ونزيدو شوية حميصه. هنا نزيدو شوية حمص، والطبق تاعنا وجد. شوفوا شخشوخه ولا ما شاء الله جات بنينه، الله يبارك. هاي ونزيدو نسقيوها شوية، ماشي بزاف، ما تكثرولهاش المرقه، اللي يحب يزيد يزيد. وشهيتكم في الجنة يا البنات. شوفوا خرج طبق ما شاء الله، قلت لكم تاع مناسبات، تاع افراح. شوفوا المرقه جات خاثره، مع انه صفيناها mais جات خاثره ما شاء الله. وجدت الطبق تاعنا، طبق الشخشوخه، ها هي وجدت ما شاء الله. شهيتكم في الجنة يا البنات. نتمنى انه الطبق هذا تجربوه، نتمنى انه يعجبكم. ونقول للبنات اللي دخلوا عندي نقول لهم مرحبا بكم عندي. اللي مازال ما ابوناتش تابوني باش يوصلوها كل فيديو نحطو يوصلها. واللي راه معايا نقول لهم شكرا على الدعم و les j'aime، وما تنسونيش ب les commentaires تاعكم. ونقول لكم سلام في فيديو اخر وجديد.